عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات شاف فاطمة الزهراء. اليوم غنشوفوا الراس مبخر، كيجي كيف ما كتشوفوا، كيجي منسم بالربيع والبصله والثومه، كيعطيهم واحد المذاق زوين. وان شاء الله نشوفوا الطريقة والمقادير ديالها. باش نحضروا الراس والكرعين مبخرين، غادي نحتاجوا الراس والكرعين بطبيعة الحال، الربيع، البصله، 4 فصوص ديال الثومه، كمون، بزار ومليحه، والماء بطبيعة الحال دافي. نكب الماء دافي هو الاول في الكوكوط. ناخدو الربيع نفرشو بيه، ناخدو البصله صايمه، فصوص ديال الثومه، الثومه صاينين. ناخدو الراس ديالنا الكرعين، نص معلقه ديال البزار، كمون معلقه تقريبا، ومليحه. وردوه يطيب. الطبق ديال اليوم كان عبارة عن الراس مبخر منسم بالربيع والبصله والثومه، كيجي بنين وبالاخص مع شي شلاضه مغربية بالخضره بحال هكا كيف ما درت انا هنا. وان شاء الله في القريب غادي نخصص des vidéos كيفاش نقدموا les salades على حسب اللي موجود في الدار، وكيفاش نديكوريو ال plat باللي موجود. و على العموم ما تنساوش ديروا j'aime، ولا كان شي سؤال خليوه ليا تحت la vidéo. وبسلامه، الفرصة الماجيه ان شاء الله.